العزيز اسمع، شوف معك. ما عادش باش تدخل روحك في اموري، OK؟ خويا العزيز صلي على النبي. عايش خويا، عليه الصلاة والسلام. راك مقلق تفضل ولا خويا. راك مقلق؟ بالله انا عندي خدمة نخدمها، ما عنديش فوتو، تبارك الله عليك. عندي خوتنا والله. عندي enregistrement باش نخدموا كهوا، مش عندي بلاطو هودي نتاع. يعرفوه الناس، يعرفوه. عايش خويا، عايش خويا هشام، هوني باش نخدم، OK؟ مش باش نعمل selfie، d'accord؟ باهي، سكر عليا البيت. دوك انا راهي تصورت وخلصت، ça y est، خلاص صوري بهذا. سامحني، تبارك الله عليك، سامحني، تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. باهي، تفضل، خلي الضيف نتاعي باش يخدم، تفضل. باهي، عايش خويا، اعطيه تليفونه وكهو. باهي، خليكم، من بعد نحكي معاك. وراه عادل، وراه عيط لي، تشوف العادل، عيط لي، اصبر تشوف، جابوا عادل، جابوا عادل، اصبر تشوف، عيط العادل. وراه تليفوني، وين؟ دقيقة دقيقة. تليفون يا زين الغالي. حبيبي تفضل باش نخدم وكهو. عايش خويا، سكر عليا الباب. علاش علاش؟ حتى بعد المشير. هذيك توا باش نعملوا سيلفي في البلاطو. هاوليك سمعت. هذيك الدخلة هذيك اللي درت لي درك، عاود تشوف كيفاش هذيك. How are you brother؟ Come on here، get up، top top music. خويا سمعتي، شد عليه، فلقه فلقه، لما تولي يروح ويولي، سمعتي الزين الغالي. شنو هذه top top top؟ ما نعرف. ويجي يعرفوهم به، فهمت؟ إيه، حتى اني ما فهمت حتى حاجة في الرتا top top، ما نعرف. هادي اسمح لي دوك نفهمك. How are you brother؟ Come on here، get up، top top music. هادي بالعالمي. How are you brother؟ Come on here get. فهمتها معناها. ما تكسرش، راك مع ولد الرجال، فاهم؟ ما تقلقش انت برك، خاش تقلق نتقلقوا كاع. اسمع، روح تصور معك، روح تصور. خليها. نقول لك ما عادش باش تتصور معناها، انا نقول لك ما عادش باش تتصور معناها، هات التليفون نتاعك وتفضل، ما عادش باش تتصور. ما تفهمش انت ولا ما تفهمش انت ولا شنو؟ معليش، اعطيه لي ليا، اعطيه لي ليا، اعطيه لي ليا، اعطيه. هات تليفونك وبرك، ها. خلاص يا خلاص. هات التليفون نتاعك وبر، هاك اعطي لها التليفون نتاعها وبر. يا خويا برا، يا خويا علاش تدير لي هكذا؟ علاه ليا؟ خلاص. نحكي معاك، نحكي معاك. خلاص خو، خلاص. تمشي برا. خلاص يا خويا، اروح اروح اروح، اسمع. صور هنا، صور. صورك عند. صور هنا، راك عندي، صور. لا حول ولا يا خويا ولا يا الزين. واش درت لك؟ اسمع. ما عادش فما وقت بالله، عندنا ال couvre-feu في l'Algérie، فما couvre-feu كهو. خويا اسمع. هاي هاي نفهمك. ليه خويا الغالي باش نحكي هوني في السوق. اصور، هاو مزور، هاو مزور معاك، هاو مزور. شوف الوقت قداش الوقت. انا مش كاين. ما فهمتش انا، يا طبله دخلت قالت تصور مالها التليفون كسره لها. ماشي شاعر كاع. ما فهمتش، كسره لها ولا تكسره لها مسكينه يعني. هيا خلاص، صح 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 صح، هاو جري جري. يا خو انا ما نعرفكش خو، انا جابك عادل، انا جابك عادل. اسمعني يا هشام، انا بيني وبينك contrat، الاخ بيني وبينك contrat، وين علاش؟ عندي خدمة باش نكملها. بصح السيد معروف يا خو، قدره هو قدره. لا لا قدره. مش تليفونك، تليفونها هي، مش تليفونك. دوك انا خلصو. ما عادش باش تخلص. واش يقولها والديها، واش يقولها كذا. خلاص خويا كوبيها، انا قلت لك كوبيها. باهي تفضل. كوبيها. صعبك عمو مزور، جيتك من البعيد باش نتصور معاك وبعدتك باش نتصور معاك وبعدتك هو جيت. توا كنت جاره وتوا جيتي من البعيدة، توا كنت جاره. انا القادر سماتي. ربي يخليك صاحبي. تفضل. لا تفضل، عايش خويا تفضل. السلام عليكم. كسر لها تليفون. كسر لها تليفون. كيف كسرت لها التليفون؟ تسماك التليفون ما عندناش الوقت عندك. وماشي الوقت يا خويا، des fans جات تصور مع مزور، وين هو ال problème؟ صحوني مش في بلاتو. كيفاش ماشي في بلاتو؟ المشكل هذا عالمي، انت تهضر. حتى انا جيت من تونس باش نخدم مع عادل، باش نعمل سيلفي. اي c'est bon، اي c'est bon، كملوا، كمل كمل انت، وين راه تاع الكريم؟ كمل انت، c'est bon. نحي يدك عليه. ربي يسهل، عندي المشاكل. راني حوستو مزور يا خويا، شوف مع سمعتي يا خويا. طير له خبزته مسكين، الله يرحم عليك. طير له خبزته مسكين. ها؟ لا لا ماشي حق عليه، والله ما حق عليه. لا لا بصح راني ما شفتش انا، ما على باليش لو كان. تصوري تصوري دركا، ديري فوق تصوري. تكسرو. حبشي شحال. دير لي في المشاكل يا خو. واش المشاكل؟ كيفاش قالوا لي انت راك دير لنا في المشاكل يا خو. لا واش صرا دوك هاتي؟ ها شو هاي تحكي. كيف؟ Bon انا غير جيت كنت جايزة من هنايا، عيط لي سي حبيبنا مزور قال لي روح نزورو. بخير، جيت باش نصور معاك. صلي على النبي. انت جيتي لا قلتي لي مزوان جيت نتصور معاك هكذا، قلت لك ما كاش مشكل اختي. لا انت قلت لي نصوروا. ايه قلت لك ما كاش مشكل. لا مش هي تقول بلي انت عيطت لها. ماشي انا عيطت لها. لا عيطت لك هنا. لا انت عيطت لي باش نتصوروا. وين باش تقطع عليا الخبزة بالليل؟ وين عيطت لك وين؟ ما باش قلت لي نتصوروا باش نحطوه في انستغرام. لا ما قلت لكش هكذا. لا والله ما قلت لك هكذا. لا ما قلت لكش هكذا. انت عيطت لي نتصوروا باش نحطوه. انا عيطت لك في انستغرام. ايه parce que وين انستغرام؟ انا هاو تليفوني. دينا في المشاكل. هاو تليفوني هاو تليفوني. لا هو توا مطردني هو. لا كيفاش مطردك؟ كيفاش نتايا دايرنا مشاكل، نتايا رميت لها تليفون ومن بعد جاي تقلق بيا انايا. لا يا اصبر اصبر، انا يدك يا مزور يا صلي على النبي، صلي على النبي. كاينه حاجة خويا، انا والله ما اسمح لك، والله ما اسمح لك نشري لها تليفون. انا راجل، انا ما اسمحلكش، ما اسمحلكش دنيا واخره. انا قلت لها تصوري، معليش دوك شريك تليفون، حنا رجال قصبة اونيرا، حنا ما نخلوش كلام الله ونتبعوا كلام البشر، كلام الله اولى. انا باش عيطت لك c'est pas normal. الخدمة هذه والله ما خويا ماشي حق عليك ترمي لها تليفون، لو كان جات اختك دير هكذايا، ما ديرش هكذايا. بلا عقل حتعمل عيني بلا عقل. اكيد تعيط عليا، اكيد تعيط عليا انايا. اكيد تكذب، اكيد تكذب هي. اكيد تكذبي. انت اللي قلتي له نتصور معاك. ماشي قلت له هو. انت قلتي له، شفتك سمعتك. كيفاش انا مجنون؟ شوف كذبوا فيا دوكا للزوج. اوه يا ماريا، اوه يا ماريا، اوه يا ماريا. جات تصور دقيقة، كنت تصور دقيقة وراح. تاعو تاع مزور ولا عيط لها، هاي قالت لك في وجهي. والله انا عيط، انا عيط لي انت. انا غادي نحلي، ما عندكمش الثقة فيا. قالت لي باش نحطها في انستغرام. انستغرام علاش نحلف؟ احلبي علاش بلا عقل؟ والو ما نقدرش انا ندير الطفلة بوحه. راك تشوف يا معليش دينا في المشاكل. اوكي لك يا ربي يا خو. انت هكذا عندك وانت ترمي تليفون وهادي. كاين ربي bien sûr. سامحني برك، انا ما حكيت. كيف سامحني دوك نتايا هادي؟ ما قلت لك حتى حاجة. كيش ما قلت لي حتى حاجة يا اخي. شفتني كاش دخلت، شفتني كاش دخلت. انا ما حكيتش، ما تمسخرش بيا. لا حنا رانا توانس، انت راك تونسي، انا نرفدك فوق ظهري. يعيشك صار عليك. وانت يا اخي تليفون فوق نتايا بيج. ما نسمحلكم. سامحني اسمعني باش تسمعني، اسمعني مش تسمعني. اسمعني، انا البارح عادل عطاني planning. ايوه كان فما deux artistes. صح. فما انت وفما بيتشو. صح. كهو. ايوه سمعت شوية شوية. كاين هنا مزور، كاين هنا مزور. حتى انا قلت لك مزور نتصور معاك. انا قلت واش قلت؟ لا انت رميتو. هذيك اموري معاه، هذيك اموري معاه. معليش التليفون نتاعك رميت لك تليفون، رميت لك تليفونه، رميت لك تليفونه. صح انت قلت لي نجو نتصوروا، la faute فيك. حاسك بالتليفون. déjà كي انت روح جيب بيتشو، عايش خويا، عايش خويا جيب بيتشو، عايش خويا، عايش خويا جيب بيتشو. سمعتي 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 الناس اللي جو professionnels ما يصوروش في البلاطو، ما يصوروش في البلاطو. عايش جيب بيتشو. انا طويري جري مع الطيار. ايه خويا اسمع، ايه كاينه حاجة خويا. انت جيت تعمل لي عركة في البلاطو. راك غلط. اسمعني من فضلك، انت جيت توا باش انا نطرد. بصح صح احد جيت انا نحكي معاك. علاش تحكي مع طفل؟ احكي معايا بالله. نحكي طفله وانت انا باش نحكي معاك. هو توا باش يفسخ لي déjà تقيسك الكورونا. ها تقيسك الكورونا. ما معاه في زوج لا في زوج. لا. انا كاينه حاجة زدت القدر لسماتي وكاين بين كان ترمي تليفون، ترمي تليفون. بصح انت قلت لي نصورو. حاسك بتليفونك. اسمح لي لو كنت ما قلتليش نصورو ما يتكسرليش. انا قلت لك نصورو. تقي مولاك، تقي مولاك. واش بيه؟ لا ما يسالش، ما يسالش. هكذا ديروا لي الحمى. لا خويا بالله مش حق عليك. انا توا باش يطردني نمشي لتونس. والله ماني انا عادل. انا استنى استنى. يا مزور زهيتنا البلاطو. الله يبارك عليك يا مزور حنين وليد فاميليا، زهيتنا ال plateau وال générique والغنية. واش نقول لك، انا عرفنا علاش الناس يحبوك، تبارك الله عليك. Bon خوتي حكموني في caméra cachée. حكمناكم. كاع كاع كاع. وعادل gangsta سماتي صحيت صاحبي. كريم رميسة الزينة محل والباق الباق music باللاستيكان. On est là ان شاء الله ربي يرفد علينا الوباء هذا، وان شاء الله ربي يهدينا، وان شاء الله نولوا نصلوا التراويح وتولي تمشي الدنيا تيكي تاكا والرب معنا. صح. واحكام ليا و no good. واحكام و no good و no business، وحكموني caméra cachée وبصحتكم و merci music. كيما راكم تشوفوا la réaction كاين واحد عزيز علينا بزاف بزاف، هو مزوار بالسيف فاش جانا حتى خونا محرز جابو خدمنا هذا اليوم، ومع العلم راح يخدم لنا هو في ال générique، زيدوا تشوفوا كاين في ان شاء الله. la réaction تاعو كانت positive. نعطيكم موعد غدوه ان شاء الله مع invité جديد، زيد قول لهم حاجة. ولي ولدك من يجي طب music شد عليه سمعتي طاح.